التغيير من داك ضروري باش تخرجي من ال comfort zone. وعلى هذه انا جاتني ديك الدودة اللي قالت لي روحي يا شيماء وديري ال balayage، ولحسن الحظ كيما رحت directement عند اميره لقيت une cliente عندها. كنت رايحة نصور ايا كي شفت la cliente قلت وعلاش لا ما نبارطاجيش معاكم un vlog. ويلي كان ال rendez-vous تاعي على 10، لقيت روحي رحت على لا 12، لقيتها déjà قاعدة دير لها في ال crêpage، ولازم ندخل يديا à chaque fois تكريبي لها وتابليكي لها le produit كيما قاعدين تشوف. الحاجة اللي عجبتني انه كل خصلة قاعدة دير لها في ال blondeur و l'oxydant تاعها. le but من الحاجة دي انه شعرها تطلع تمتم وما يطولش، وعرفتها professionnelle كي قلبت الشعر وعاودت ابليكات من تحت. ربي يبارك، عندها واحد القسمه، شوفوا كيفاه زيكزاك، يعني ما شاء الله يخرج الشعر قطعه واحدة. chaque fois تقعد تفيريفي باش الشعرة ما تتحرقش. انا كيف كيف قيد الانتظار نستنى باش يطلع شعري، وشوفوا لي ال résultat تاع شعرها هي هذا بعد ال décapage. ما تسحقش éclaircissement كبير، بصح الحق وقت الغداء اني مت بالشعر. خصلة اللي كانت تطلع كانت تغسلها هكا باش ما يقعدش ال produit fin، ما تبقاش تطلع اكثر وما يتحركش الشعر. شوفوا لي ال résultat، الشعر même pas ماهوش مطاطي. شوفوا لي ال dégradation تاع البالياج كيفاه ما شاء الله. بعدها بدات ابليكي لها في la patine كيما قاعدين نشوفوا، نفس les étapes اللي درتهم لها درتهم لي. d'ailleurs la même couleur اللي درتها انا كانت déjà كانت دير فيها la cliente، والله نفس اللون، ولكن تاعي احلى parce que شعري جا قصير. يعني الصراحة بعد ما غسلوا لها شعرها هكا نشفوه vite fait بال séchoir، ومن بعد داروا لها ال boucleur. شوفوا لي le résultat final، شعرها جا يقتل، وشعري كان هكا تاني تبارك، انا شعري جا قصير، mais vraiment ال résultat عند اميره مش normal. اميره numéro 1 في البالياج. المهم هي دايرة promotion على البالياج، راني خليت لكم la capture d'écran تاعها en cas حقيتوها، وهذا راهو bon plan، ما راهيش pub. baby bye.